في المصاريف ديال العلاجات بالنسبة باش تبقى القدرة ديال التغطية الصحية. ثانيا اننا خاصنا يكونوا عندنا جميع الادوية هنايا، والحمد لله كنبشرك بالخير لانه 70% ديال الحاجيات ديال المغرب كنصنعوها، بقات لنا واحد 30%. هذيك 30% كتعلق بواحد المنتوجات اللي هي خصها المادة الاولية وغاليه باهظه الثمن، ولكن حنا في اطار يعني ذاك المركز البيوتكنولوجي اللي غيبدا باللقاح في بن سليمان، غيصنع اللقاحات، غادي كذلك غادي يبدا يصنع حتى الادوية اللي هي باهظه الثمن، وحنا غاديين في هذا المستوى باش يمكننا نحققوا السيادة الدوائية وما نبقاوش نحتاجوا يعني الصادرات. يمكن ربما غادي يبقاو الاستيرادات من الخارج، ولكن واحد القدر اللي هو متحكم فيه، وغنكونوا كنلبيو على الاقل اكثر من 80% ديال الحاجيات ديالنا ديال السوق. هذه هي كنقولوا حنا السياسة الدوائية، ما كتعلقش السياسة الدوائية ما كتعلقش بالدواء بوحده، خصنا نفكروا حتى في المستلزمات. شكرا.